السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير ومرحبا بكم في فيديو جديد. في هاد la vidéo غادي نحلو مع بعض هاد la trappe تاع ال ciment، la trappe papillon، donc نشوفوا كيفاش تخدم. L'équipe هنا من بعد ما حلينا هاد les boulons اللي كانوا عندنا هنا، كانوا normalement 8 تاع les boulons، هنا حليناهم بال 19. Alors l'équipe هذه هي la trappe papillon تاع ال ciment تاعنا. هذا هو هنا وين يجيو tuyau تاع النفس اللي يجيو من l'électrovanne، يجيو لهنا، وهنا وين تعين النفس باش تحل la trappe، وهذا باش يغلق، واحد يحل واحد يبلع. هاكيش نحل la trappe، نحل هاك وتعاود تبلع. غادي نمشيو نيطوايوها وزيدو نقلعو لها هاد ال colle اللي هنا باش نعاودو نديرو لها ال colle. هي la trappe تاعنا.